السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال سيكسبريمي لوغال، غادي نشوفوا فيه كومباري دو بيرسون أو ترافاي. إذا غادي نحاولوا نقارنوا جوج ديال الناس في نفس الخدمة. إذا كما تتشوفوا في لاكتيفيتي نيميرو 1 كاك اوبسيرف لي بيرسوناج اي لي ديفيرونس اونتر او. إذا هادوك سو سون دي كاميرامان، هادوك الناس دي كاميرامان اللي تيصوروا. إذا كما تتشوفوا الأولاني جالس فوق واحد الكرسي، إذا هذاك يقدر يكون في استوديو تيصور في استوديو، والثاني تيصور في واحد البلاصة اللي فيها تيبان واحد الطنك يعني ودي ميليتير تما، يعني غتكون شي كاع إذا حرب. إذا كاين اختلاف تما. إذا نمشيو للسؤال الأول قال كومبار لي كاميرا. إذا غادي نكومباريو لا تاي لو بوا إي لا بوزيسيون إتسيتيرا. إذا نحاولوا نكتبوا بالنسبة للسؤال الأول. إذا la caméra de la gauche est beaucoup plus grande et plus lourde que l'autre. On ne peut pas la porter à la main. Elle est aussi plus confortable puisqu'on est assez qu'on utilise. بالنسبة للسؤال الثاني قال compare les positions des caméramans, ceux qui en font ce qu'ils filment, compare ce qu'il y a autour d'eux. إذا نحاولوا نجاوبوا نجمعوا هاد جوج الأسئلة في سؤال واحد. 2 et 3. Le caméraman de gauche est assis, celui de droite est debout. Le premier tourne sans doute un film, probablement dans un studio, le mur de fond qu'imagine vous, en intérieur. Le second fait un reportage en extérieur dans les rues d'une ville en guerre. إذا كما تشوفوا الأولاني جالس في واحد الاستوديو، peut-être في واحد الاستوديو يعني في واحد اللوكال، ويقدر يكون تيصور شي فيلم، والثاني كما تتشوفوا تيدير واحد الروبورتاج ا ليكستيريور على برا في الزقه ديال واحد المدينه اللي في حاله حرب. اذا هادو هما حاولنا نجاوبوا على ديك لي كيسيون. بالنسبه للجوغوتيان كما تتشوفوا قالك بور كومباري دو بيرسون كي ترافاي اون كومبار لور اوتي، نكومباريو لي زوتي ديالهم يعني الماتيريال باش خدامين. لا مانيير دون تيل ترافاي يعني الطريقه اللي تيشتغلوا بها، لي ليو البلايص فين تيشتغلوا، لي زاكسيون وشنو تيديروا. اذا نمشيو activité numéro 2. Gek choisit un métier, DO et se pratique et avec quel outil compare avec le métier choisi par ton camarade. إذا كل واحد غادي يحاول يختار واحد الميتي وغادي نقولوا كيفاش تدار وشنا هما الوسائل ولا الماتيريال باش يخدم. باغ اكزومبل ممكن ناخذ بزاف parmi les métiers. Tu peux choisir par exemple ممكن تختار un médecin ou peut-être un journaliste ولا un coiffeur, un jardinier ولا ان بوليسي. اذا باغمي هاد لي ميتي كما تتشوفوا باغ اكزومبل الا اختارينا ميدسان، اذا غادي نقولوا شنا هما il pratique quoi، نقولوا il soigne ولا il ausculte les malades. ونقولوا كذلك فين تيكون، اما تيكون في لو كابيني ديالو ولا تيكون في لوبيطال. اذا هادو البلايص فين تيكون وشنا هما لي زوتي باش يخدم. إذا غادي نحاولوا نذكروا لي زوتي ديال ان ميدسان، ولا ممكن تختاروا ان جورناليست ولا ان كوافور باغ اكزومبل ولا ان جارديني ولا ان بوليسي. إذا غادي تحاولوا تختاروا واحد الميتي، غادي تحاولوا تكتبوا شنو تيدير، و او ميم طون غادي نحاولوا قلنا نشوفوا لو روتي يعني لي زوتي ديالهم ولا الماتيريال ولا مانيير الطريقه اللي تيشتغلوا بها ولا شنو تيديروا، ولي ليو فين تيخدموا، البلايص فين تيخدموا، ولي زاكسيون ديالهم ولا داكشي اللي تيديروا. اذا هذا هو لاكتيفيتي 2. غادي كل واحد غادي يختار ميسيو وغادي تحاولوا تقارنوا مع لامي ديالكم ولا الكاميرا ديالكم اون كلاس. بالنسبة لاكتيفيتي نيميرو 3 حتى هي بحالها، قالك شوازي ان ميتيي كي سو براتيك دون ان بيرو. غتختاروا شي وحده اللي تدار في ان بيرو، باغ اكزومبل اون سيكريتير ولا ان سيكريتير. اذا هذه ميتيي اللي تدار في البيرو. وشي وحده ا ليكستيريور، شي حاجه تدار ا ليكستيريور. بحالاش ممكن دير ا ليكستيريور يعني على برا، بحال كيما شفنا ان كاميرامان اللي تيخرج على برا تيدير ان روبورتاج ديالو. اذا باغ اكزومبل شنو ممكن نختاروا؟ اذا ا ليكستيريور ممكن نقولوا ان سيرفيتور ولا ان سيرفور ولا اون سيرفوز، ولا ممكن يكون ان جورناليست حتى هو تيدير الخدمه ديالو ا ليكستيريور. اذا نحاولوا نختاروا شي خدمه اللي تدار ا ليكستيريور ووحده تدار
au bureau ونحاولوا نهضروا عليها شوية كيما قلنا بحال كيما شفنا في جوغوتيا قلنا غادي نهضروا إذا غادي نهضروا على لي زوتي ديالهم ولا مانيير دونت ils travaillent و لي lieux و لي زاكسيون. إذا دابا ندوزو j'enrichis mon vocabulaire غنشوفوا هاد لي ميتي اللي عندنا قالك retrouve le masculin des métiers ci-dessous. عندنا une avocate شنو هو الماسكولين ديالها un avocat, une doctoresse un docteur, une blanchisseuse un blanchisseur, une serveuse un serveur, une journaliste un journaliste. بالنسبة للسؤال الثاني قالك dans le féminin des métiers suivants. إذا عندنا un instituteur إذا une institutrice, un banquier, une banquière, un artiste, une artiste, un conducteur de bus, une conductrice de bus, un infirmier, une infirmière. بالنسبة للسؤال 3 ولا التمرين 3 قالك dans chaque profession de verbes qui conviennent. Dans à chaque profession le verbe qui convient. عندنا confectionne ou plaide, ausculte, opère ou administre ou présente. إذا le médecin ausculte, le malade, le chirurgien opère le patient, l'avocate plaide au tribunal, le tailleur confectionne un costume, l'infirmière administre des soins, la vendeuse présente un produit. بالنسبة للتمرين الرابع relie les lieux et les métiers. Le secrétaire فين تيخدم إذا le bureau, le fleuriste la boutique, la juge le tribunal, le maçon le chantier, la doctoresse le cabinet, l'hôtesse d'accueil la réception de l'hôtel, le mécanicien l'atelier, la chimiste le laboratoire. إذا هادو هما لي ميتيي حاولنا نلاقيوهم مع لي ليو ديالهم. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا مزيان، نتمنى وتكونوا جاوبتوا على لي كيسيون مزيان. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.